سلام حباباتي، سلام رانوماتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير مع فيديو جديد اللي بغيت نطلع لكم من جديد من حاتم سعود. وين راني سكنت غيسامون. كما شفتوا في العنوان تاع الفيديو، الكركبه اللي عندي في المطبخ. المطبخ صغير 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 بزاف، وحاولت اني ننظم فقط هاد ليسباس الصغير اللي عندي. ما عنديش بلاكار، ما عنديش اسباس واحد اخر. الكوزينه ضيقه بزاف. كنت بغيت ننظم هذا المكان تحت الحوض ونستغلو. واكيد اللي تكون ساكنه في سكن الكراء ولا في السكن الوظيفي ما تكونش عندها الحريه التامه، وين تقدر تخسر دراهمها على والو. ممكن في اي لحظه مول الدار هذاك يقول لك اخرج، مول الدار يقول لك زيدني دراهم باغ اكزومبل، ولا الوضعيه ما تساعدكش تلقاي سكن افضل وتبغي تبدلي. فالواحد يعني بالموجود وباقل التكلفه نسي نغير وحده وحده. كما شفتوا جبت مواد تنظيف وجبت هاد السبراي لا بينتور ايغوسول وبنترت بها المكان الفوقاني، وبديت في التنظيف بالديكابون هذاك مزيل الدهون. خليته سارتان مومون ودرت سائل الاواني بخيل هذاك جولد الكونسونطري اللي في الحق يعاون بزاف ويروض وينقي تري بيان مع لو جافيل وحده وحده. وما كانتش نتيجه فريمون سوبر سوبر في بعد ما تنقت، ولكن نوعا ما تحسيها ان بتي بو بروبر لي وين قدرت نحط مثلا شويه الاواني هذوك الكبار، لي كوكوت والقدور هذوك وين نقدر نحطهم في هذا المكان باش نقص شويه من كما قلت لكم الضيق بزاف في لاكوزين. كما شفتوا هذه هي النتيجه تاع بعد ما بنترت هذاك السيفون باللون الابيض شويه، وبقات لي بالك نزيد نبوتي واحده اخرى ونزيد نبنتر بها الحيط هذاك من اللور. الوغ لا بوتي تاع الغاز اللي عندي يعني مالغري حاسي مسعود بصح ما كانش الغاز دو فيل، غطيتها كيما شفتوا. وجبت هاد المنظمات اللي اكيد ما كاش مراه جزائريه ما عندهاش هاد المنظمات اللي فريمون تاسي ترتبي فيهم كاع واش عندك. انا درت فيهم البواقي تاع المواد اللي كانت باقيت لي بون حتى لي تاع الشهر. الوغ اللي بقات لي كامل لمتها، واللي كانوا هذوك العلب المفتوحين سكوتشيتهم اللي درتها في لي بوكو درتها، واللي بقات لي خليتها لمتها في هذه المنظمات لي بزاف براتيك. ديريهم في المطبخ، تنظمي بهم مواد التنظيف، تنظمي بهم المشتريات تاع المطبخ، ولا ديريهم في الثلاجه كذلك. يعني يعاونوا بزاف تنظمي بهم حتى الخضر والفواكه. المهم قادر باقل التكلفه تحصلي على مكان منظم يرضيك نوعا ما، ولانه المراه الجزائريه كل يوم بجديد، كل يوم تبغي تبدل، كل يوم بالله المستعان. الحمد لله على كل حال. الوغ كنت ديت انا هذولي بوكو تاع الزجاج اللي درت فيهم لي بات ودرت فيهم الروز. يعني اللي ما كانش يعني ماشي شرط الزجاج، كاين المنظمات البلاستيكيه اللي يجوا بالطول، يعني كاين حتى اللي يرفدوا حتى ل 2 كيلو، عم يديروا جو بونس 24,000 ولا 25,000، يعني كل ما كانوا كيفاش يجوا يرفدوا 2 كيلو. وكاين اللي اقل منهم اللي عندها لي بلاكار هادو يجوا شكل منظم بزاف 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 كي تحطوا كاع يكونوا بنفس اللون، مثل الغطاء يكون بنفس اللون، هما يجوا شفافين ويجوا بنفس اللون في الغطاء، يعطوا شكل منظم بزاف لي بلاكار. وبالنسبة للمواد التنظيف كنت خديت منظم كذلك نفس الشكل، ولكن ما حطيتوش في تحت الحوض، كنت حطيته في الحمام. قلتلكم لضيق المساحة معليش، يعني درت فيها مواد التنظيف بهذا الشكل. وماذا بيا يعني تبارطاجوا معايا في التعليقات، تعطوني مثلا افكار جديده اللي نستغلوا بها المساحات الضيقه، ولا يعني منظمات مثلا راهم خرجوا جدد ولا حاجه. ماذا بيا نستفاد معاكم وتستفادوا معايا ونتبادلوا الافكار. الوغ كما راكم تشوفوا هذه بديت ننظم في تحت الحوض بعد ما نشفت هذيك لا بينتور. وبالنسبه للكسكس كنت حطيته في هذا البورتمونجي، وبما انه ما نستعملوش بزاف فحطيت له هاد الحبيبات تاع الفلفل الاسود الكاملين في وسطه باش نيفيتي كامل حاجه تاع غمال ولا هوميديتي ولا. وهذه هي الشكل النهائي تاع تحت الحوض اللي كنت نظمت فيه. كما قلت لكم لي كوكوت والقدره وحاجه هكا خفيفه تاع ريف تايما وكاع. نتمنى يكون عجبكم، وما تنساوش كيما وصيتكم بارطاجوا معايا لي زيدي في الانستغرام، بعثوا لي كالكو فوتو مامون رانيم.
إلى اللقاء.